وملكنا واحد، السابق وملكنا واحد. تحية رياضية للبراك الملكي، تحية رياضية للبراك الملكي، تحية رياضية للبراك الملكي، تحية رياضية للمنعم الوطني، تحية رياضية للمنعم الوطني، تحية رياضية للمنعم الوطني، تحية رياضية للقوة المساعدة، تحية رياضية. تحية للشعب المغربي. هانتوما كتشوفوا كلشي الاستقبال، كلشي كاين. مرحبا بكل اوفياء راديو مارس. كما كتشوفوا معنا، يعني الاستقبال الرائع، استقبال ديال نادي اتحاد العاصمة الجزائري اللي حل مطار وجده انجاد في هذه اللحظات باش على انه يخوض المباراة اللي غادي تجرى اليوم الاحد المقبل مع فريق النهضة البركانيه المغربي. بطبيعة الحال المباراة اللي غادي تكون يوم الاحد على الساعة 8 مساء بملعب البلدي بمدينة بركان. اذا كتشاهدوا معنا الاستقبال، كانت حفاوه ديال الاستقبال، ترحيب بالورد والحليب، وكذلك يعني كان البعثة ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، كذلك رئيس العصبة الوطنية الاحترافية لكرة القدم، كذلك يعني رئيس النهضة البركانيه ومسؤولين ديال النهضة البركانيه، السي حكيم بن عبد الله وبالقشور اللي رحب بالعادة العادي ترحيب يعني المملكة الشريفة بجميع الوافدين اليها من كافة يعني انحاء العالم. كان ترحيب اكثر من رائع، حتى المحيا ديال يعني البعثة ديال اتحاد العاصمة كان يعني المحيا ديالهم واحد الفرحة وواحد السرور بهذا الترحيب اللي كان في المستوى العالي. بطبيعة الحال نمشيو نشوفوا.